عايزه حد يجري معاكي بالكلوت، عايزه حد يقلعني الكلوت ده. عاوزة راجل يقلعني الهدوم الداخلية. فيديو بلس 18 للبلوجر آية مصطفى عمل ضجة على مواقع التواصل. البلوجر الشهيرة آية مصطفى في فيديو 30 ثانية بس عملت مشاكل وخربت الدنيا. كانت بتتكلم مع الناس عن ايه مميزات الحياة السنجل، فقالت انا شايفة ان الحياة السنجل مليانة مميزات لكن ناقصة حاجة واحدة بس، ولما قالتها صدمتنا كلنا. طب مين هي البلوجر آية مصطفى وايه قصتها مع الملابس الداخلية؟ كل حاجة تعرفوها معانا في الفيديو ده بالتفصيل. آية مصطفى بلوجر شهيرة كانت محجبة وفجأة اتحولت 180 درجة وقررت تخلع الحجاب وانفصلت عن جوزها وقلبت الدنيا بالفيديوهات الجريئة. آية مصطفى نشرت فيديو جديد قلبت بيه السوشيال ميديا، قلبت بيه المواجع على السناجل. أي نعم، في بداية كلامها حسستهم قد إيه هم في نعمة وحذرت كل المتجوزين على إنهم اتجوزوا، لكن بعدها عدلت الكفة وادت لكل حياة حقها. المعروف عن آية مصطفى إنها مش بتمشي على وتيرة واحدة حتى في حياتنا. شخصية محدش يقدر يتوقعها ولا يقدر يخمن هي الفترة الجاية هتكون عاملة ازاي من كتر ما هي متقلبة وبتحب التغيير. آية مصطفى نشرت فيديو خاص جدا بس هي بنت حلال وخصصته للي فوق 18 سنة. ما برضو ما ينفعش أطفال يسمعوا اللي قالته. حتى انت وانت بتسمع الفيديو ما تقدرش تسمعه قدام حد، انت تحط سماعتك في ودانك واسمع يا سيدي اللي قالته. آية مصطفى قالت في الفيديو أحلى حاجة عيشة السناجل علشان بعمل كل حاجة براحتي، بخرج براحتي وانام براحتي وصاحب اللي صح، مشترية دماغي وعايشة سلطانة زمان. لكن مهما استمتعت بحياة السنجلة برضه بينقصني ان يكون ليا شريك، حياتي ناقصة ان يكون عندي شريك. وبعدها ضحكت وقالت ان شاء الله حتى يشاركني ويقلعني هدومي الداخلية. طبعا هي ما قالتش باسلوب كويس كده، بس احنا برضه بنحاول نختار الفاظنا علشان اللي بيسمعنا. البلوجر آية مصطفى مجرد ما نشرت الفيديو التعليقات نزلت عليها ترند، ناس كتيرة مستغربة ازاي يطلع منها محتوى زي ده، وخاصة انها كانت ملتزمة جدا وحريصة على كل كلمة بتقولها. بس زي ما قلت لكم في بداية الفيديو ان آية مصطفى حياتها متقلبة ومش على وتيرة واحدة، ورغم ان الفيديو تسبب في غضب كبير من متابعينها بس هم دعوا لها بصلاح الحال وانها ترجع زي الاول ملتزمة واحسن كمان. آية مصطفى بلوجر شهيرة ناس كتير بتشبهها بالفنانة منى زكي في ملامحها ورياكشناتها وكمان صوتها. لو بصيت لها واتفرجت عليها هتحس انك بتتفرج على توأم الفنانة منى زكي. مين بقى البلوجر آية مصطفى وايه قصتها وازاي كانت ملتزمة واتحولت وايه سبب تحولها ده؟ آية مصطفى كانت بتعمل فيديوهات كوميدية وهي لابسة الحجاب وكانت حريصة جدا على كل كلمة بتقولها في الفيديو، وبعد كده اتجوزت المخرج اللي كان بيخرج لها الفيديوهات بتاعتها، وكانت دايما بتقول نصايح للبنات بشكل كوميدي ساخر. وفجأة كده وبدون أي مقدمات ظهرت للجمهور وهي خلع الحجاب، وده اللي اتسبب في صدمة وكتير سألوها عن سبب خلعها للحجاب. ردت آية ساعتها وقالت شايفة إن شكلي فيه مش حلو ومش مناسب لنفسي وادعوا لي بالهداية. فجأة حصل لها تحول جديد وأعلنت انفصالها عن جوزها مخرج فيديوهاتها وطلبت من الناس محدش يتدخل في حياتها الشخصية، ونشرت فيديو وهي بتفهم البنات وبتقول لها فوائد الطلاق ومميزات الحياة السنجل، وكشفت السر الحقيقي ورا انفصالها وقالت ان تفكيرهم مختلف وانهم مش شبه بعض. ومن ساعتها بقت معظم فيديوهاتها جريئة وما بقتش تهتم بالمحتوى الهادف زي الاول. وفي نهاية الفيديو بتاعنا ايه رأيكم في الفيديوهات اللي بتعملها البلوجر آية مصطفى؟ ووجهوا لها رسالة.